بالنسبه بقى لطلمبه الجامبو عايزين نكمل بقى المعلومات اللي انت معرفها، يعني نصورها كويس عشان اخونا اللي كان بعت وكده. بالنسبه لطرمبه الجامبو انا هكلمك فيها كمعلومه عامه. تمام. يعني اللي هو سال فيه واللي ما سالش فيه. ماشي. طرمبه الجامبو بالنسبه اللي هي ال 112 مشاكلها. مشاكل طرمبه الجامبو ان هي ممكن تموت معاك في المطالع، ممكن تغيب معاك في الدواره، اكل الجاز، دخنه طبعا، خش على المطب ترعش وتبطل مع الفرمله. هقول لك الحاجات دي كلها. تمام. انا النهارده عندي مشكله في العربيه ان انا بخش على المطب بتروح جايه العربيه رعشه ومبطله. هل مثلا اجري احل ترومبه؟ لا. تمام. ماشي. يعني انا النهارده لما يجي لي مثلا زبون يقول لي انا بخش على المطب النهارده العربيه بترعش مني وتروح جايه مبطله على المطب. اول حاجه بعملها بروح جاي باصص على ايه؟ على الترومبه وهي على العربيه. تمام. ببص عليها. بالنسبه للدراع ده، دراع الاكسلراتير. دراع الاكسلراتير. دراع الاكسلراتير. يلا. تمام. دراع الاكسلراتير ده بيعمل المشكله دي معاك اللي هي تبويشه اهي. تمام. بعمل ايه؟ بروح جايب اكس والجلبه ويفضل الزكسل. يفضل في الوقت ده يفضل الزكسل بصراحه. تمام. ليه؟ هم بيجوا مظبوطين. المحل شغال بس يعني مش بيديك نفس الكفاءه بامانه، بيشتغل معاك واوقات كتير بيظبط واوقات لا. تمام. بس يفضل الزكسل يعني في الموضوع ده. بروح جاي مغيره ومركب على عربيتي. طلعت جربت عربيتي ظبطت زي الفل. تمام. خلاص انا حليت مشكلتي. ماشي. علشان مش هخش في حل ترومبه وعمره والكلام ده كله. طيب انا جه الزبون مثلا بيقول لي انا عندي مشكله في الطلعات في المطالع العربيه بتموت والسحب مش قد كده وبترعش وتبطل. في الوقت ده حل الترومبه اطمن عليها. حتى لو كبساتها سليمه اطمن عليها. لان النهارده انت ممكن تبقى فاتح على الترومبه ماشي. انت النهارده كانت عربيتك مثلا ميته شويه ورحت فتحت على الترومبه. هل انا مثلا العربيه دي مفتوح عليها انا هعرف على العربيه مفتوح عليها قد ايه؟ لا. عشان كده بنقول ان فايده الجهاز ده للاختبار. اللي هو ده. طبعا فايده الجهاز ده للاختبار. تمام. لان مهما كان انت اللي مشغله انا معاك، بس انت بتوجهه بناء عن معلومات انت عارفها. تمام. طيب ايه اللي ممكن يعمل معايا كمان الرعشه والتبطيل على المطب؟ لو وش الميزان ده فيه كتل زيت من تغيير الزيت، في ناس بتسعى على تغيير الزيت كتير، فالزيت بيعمل ايه؟ بيكتل، بيبقى شحم، فبيتقل وش الميزان من جوه. لما بيتقل وش الميزان من جوه بيخلي ردة الميزان ضعيفة. فبتيجي انت مثلا تدوس وترفع رجلك من على الدواسة، فالجريدة من هنا بتروح جاية من تقل التياج، بتروح جاية اهي بص، بتروح جاية على البطال، تروح جاية العربية رعشة ومبطلة في وقتها، الجريدة اهي. ايوه. تمام. ومن هنا برضو لما الزيت ما بيتغيرش كتير بيعمل كتل زيت هنا بتقل الجريده على فكره. دي اسمها الجريده؟ دي اسمها الجريده. المشاط والجريده، جريده البطال. انت لما بتخش بتروح جاي ايه؟ قافله على البطال. اما بتقفل على البطال غصب عنك بتبطل العربيه كانت من مكانها. تمام. بتيجي تدور بتدور. تمام. اصلح الموضوع ده ازاي؟ انا بروح جاي حالل وش الميزان، ماسك وش الميزان غسله غسله نظيفه بالبنزين. هتقول لي بنزين ومش بنزين، اقول لك اغسله بالبنزين، ما انت عايز تفك التجليد ده كله. وبعد كده يا باشا شويه زيت نضافه بحطهم عليه عادي. وكده كده انت لما بتركبه بيخش له زيت من المكنه. الترمبات دي بالمناسبه بتاخد زيت من المكنه، بتاخد زيت من الموتور، مش بتحط لها زيت. وبروح جاي حالل وش الميزان هنا وماسك الجريده من هنا غسلها بجاز بكمبروسر عادي، واغسلها عشان انا عايزها تخف. دي عشان انا لو مش عايز احل الترمبه. تمام. طيب النهارده انا حليت الترمبه وجيت قلت الترمبه دي عايزه تعمر، وجيت عملت لك حساب العمره الياباني وانت مش قادر تدفع حساب العمره الياباني. هل اقول لك لا خلاص كده مش هنشتغل؟ لا طبعا. لا، بنشتغل منها صيني. وبالمناسبه احنا شغالين عمارات صيني في الجامبو ال 112. وهقول لك على نقطه ثانيه رخمه شويه. شغالين جامبو 112، شغالين عمارات صيني للناس اللي هي مش قادره على الامكانيه الياباني. اصل مش تيجي تقول لي العربيه اصل دي داخلي ودي خارجي.
يعني ايه داخلي ويعني ايه خارجي؟ بتشتغل داخلي يعني على فكره بالمناسبه اللي انت ما تعرفوش ان العربيه في الحركه الداخليه بتستهلك اكتر من العربيه في الطوالي. على اساس ان هو طوالي يا باشا، انت الطوالي العربيه واخده راحتها، واخده نفسها، مرتاحه تحت رجلك، لكن انت في الداخلي هنا دايس سايب، واقف من الفرمله مش عارف طالع تاني ليه، زحمه. هتيجي تقول لي اصل في الطوالي درجه حراره العربيه بتزيد. يعني ايه درجه العربيه درجه حرارتها بتزيد؟ وفي حاجه اسمها درجه حراره العربيه بتزيد في الطوالي وما بتزيدش في البتاع. باشا درجه حراره العربيه واحده، تمام؟ يا اما المكنه تسخن يا ما تسخنش. سخنت بدور على العيوب اللي المكنه بتسخن منها، ما سخنتش زي ما هي شغاله في الطوالي زي ما هي شغاله هنا. تيجي تقول لي اصل يعني انا سمعت من واحد بيقول لك ايه ده بتكسر كرنك. حبيبي انت بتدين نفسك بالعقل. ازاي؟ بتقول لي اصل الفونيا اللي بتتغير صيني يا باشمهندس بتكسر كرنك. يا عمي يا محترم، يعني ايه الفونيا بتكسر كرنك؟ احنا بنمثلها بمثل بسيط. هو الكرنك ده اللي تحت الفونيا ولا البستم؟ ايه؟ الكرنك اللي تحت الفونيا ولا البستم؟ البستم. الاولى مع دفعه الجاز الزياده دي اللي انت بتقول عليها اصل ردت في الكرنك. انا بس عشان اوصل له المعلومه اللي هو عملها في البدايه، بقول لك اصل ردت ضهرت في البستم فردت مش عارف في البيل فضربت في الكرنك تحت. حبيبي طب ما تكسر البستم. تمام. انا واحد اتضربت على راسي، اروح اخيط راسي ولا اروح اجبس رجلي؟ لا جبس رجلك وسيب راسك تجيب دم. ما هي الخبط على راسي بتوجع رجلي، بتخليني امشي اعرج. انت بتهزر. تمام. لما تيجي تتكلم معلومه ما تطلعش تدين نفسك وتدين صنايعي. تمام. اتكلم في معلومه صح، كون مذاكرها الاول. النهارده كسر الكرنك، الناس الخراطين والميكانيكيه قال لك ايه مشاكل في كسر الكرنك؟ طبعا احنا مش هنقدر نعدل عليهم، ده ناس ميكانيكيه وناس خراطه يعني عارفه. الراجل الخراط نفسه لما يقول لك الكرنك اتكسر صح، مشكله خراط. تمام. لكن انا النهارده لما بيجي بستم يتشرخ اقول لك دفعه جاز زياده، فونيا علقت، الكلام ده كله تمام. لكن تيجي تقول لي اصل الفونيا، لو حبيبي الفونيا لو علقت في الداخلي هتكسر بستم، لو علقت في الخارجي هتكسر بستم.